بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لوليه والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، موضوعنا في حلقة اليوم الإيمان باليوم الآخر. في هذه الحلقة سنتكلم عن الإيمان باليوم الآخر وما يحتمله من الإيمان والحساب والجزاء. الإيمان باليوم الآخر يعني أن نؤمن بقيامة تحصل بعد موت الناس ليحاسبوا على أعمالهم. وقال الله تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. اليوم الآخر هو يوم القيامة، يقف الناس ليحاسبوا على ما فعلوا في دنياهم، وفيه يكون جزاء المؤمنين والكافرين. وقال الله تعالى في مقام آخر: يوم تجد كل نفس ما عملت. في هذا اليوم يجب على كل نفس أن تجد ما قدمت، وفي ذلك عذاب للكافرين ومغفرة للمؤمنين. ويحتمل الإيمان بالحساب والجزاء أن يكون في قيامة حقة ويحصل فيها فضل الخلاف ومكافأة أعمال الناس إن شاء الله العزيز. في حلقة القادمة سنتكلم عن الإيمان بالقدر، وما هو القدر وما له من أثر في حياتنا.